بهذا الشكل وهذا الاداء وهذه السلبيه الموجوده في بعض الاخطاء الدفاعيه هيخرج. فليأتوا نحن في انتظارهم. هي طريقة التفكير الصحيحة. على المستوى اللي ظهر به هولندا في أول ماتشين، مش بقول بقى هيلاعب مين. لو فضل بنفس المستوى هيخسر من المغرب. طيب ماشي، هذا صحيح. دي نقطة. هذا صحيح. دي النقطة الثانية، المغرب مختلف عن تونس. عمر قال لعبوا الجزائر ولعبوا تونس وهيلعبوا تونس. المغرب مختلف عن الجزائر ومختلف عن تونس. صحيح. لا احنا شفنا اول ماتشين، شفنا ماتش البرازيل وشفنا ماتش اسكتلندا. فالامور مختلفه. رود وهو منتصر وفائز ايضا، لا يزال لديه ملاحظات ربما كثيره ايضا على المنتخب الهولندي، لكن من يشاهد المباراه ب100 دقيقه يلاحظ بان هولندا منتخب قوي، منتخب ربما اخطاء اقل من المتوقع ايضا. بص، هو المهم في البطولات المجمعه طارق ان المباراه الثانيه هل انت عالجت اخطائك اللي ظهرت في المباراه الاولى ولا لا؟ هل انت وصلت للتشكيله المثاليه بتاعتك ولا لا؟ الان هو في تصور كومان في دماغه، هو عنده 95% هو عارف ال11 بتوعه. فدي نقطه ايجابيه. هل هو عالج سلبياته خاصه من النواحي الدفاعيه في هذه المباراه؟ معظم الوقت، بس مش اللي احنا متصورينه. بخط دفاع فيه فان دايك وفان ديفين وفان هيكي ودومفريس، ووسط ملعب فيه دي يونج وريندرز وجافرنبرغ. لازم التوازن بتاع الفريق او الشكل الدفاعي بتاع الفريق يبقى احسن من كده، انما من مباراه لمباراه الفريق هيطور. هولندا لعبت مع الجزائر مباراه وديه، خسرت 1-0. المباراه الجايه مع تونس والجزائر قريبين من المغرب بالاسلوب اللعب. ممكن تكون اسهل بحكم انه لعبان مع فريقين من المغرب العربي. هو لا، بس دول مختلفين. المغرب مختلف عن لا نخشى احدا. طب تعالوا بقى، انا عايزكم قدام المغرب. كنت دائما افكر بطريقه مختلفه. اقول دائما انك اذا لعبت امام البرازيل او الفريق القوي فانت تقصيهم وتكون امورك اسهل امامك في الطريق الى اللقب. انت انهم يظنون وهم ايضا يفكرون في نفس الشيء ايضا. من طبيعه الحال انت تريد ان تقصي افضل الخصوم لكي تكون سبيلك سهل لتجاه اللقب. ستحصل على دفعه معنويه اكثر والجميع يخشاك، وهذا ميزه لك وتكون الاجواء ايجابيه، وهذا ما تحاول ان تخلقه كطاقه ايجابيه. واعتقد ان المباراه القادمه الان الجميع يخشى هولندا لانهم راوا اليوم كيف ان هولندا تلعب كرة قدم خطيرة في الهجوم، وهذا شيء اكتسبوه اليوم واثبتوه. انت اوكي، محمد ابو تريكه كان يتحدث وانت تقول لا، والان انت تتحدث محمد ابو تريكه يقول لا، لكن انت تقول بانه لا نخشى احد، صح؟ نعم، لأننا نقول عليك أن تفكر بطريقة مختلفة تماما. عليك أن تفكر في نفسك. إذا تغلبت على الفريق القوي وأقصيته فهذا كما نحن في 88 كنا لعبنا ضد إنجلترا وأقصينا إنجلترا، وبالتالي تواجه ألمانيا وأقصينا ألمانيا. يعني أنت هذه طريقة التفكير الصحيحة. على المستوى اللي ظهر به هولندا في أول ماتشين، مش بقول بقى هيلاعب مين. لو فضل بنفس المستوى هيخسر من المغرب. طيب ماشي، هذا صحيح. دي نقطة. هذا صحيح. دي النقطة الثانية، المغرب مختلف عن تونس. عمر قال لعبوا الجزائر ولعبوا تونس وهيلعبوا تونس. المغرب مختلف عن الجزائر ومختلف عن تونس. صحيح. لا احنا شفنا اول ماتشين، شفنا ماتش البرازيل وشفنا ماتش اسكتلندا. فالامور مختلفة. بهذا الشكل وهذا الاداء وهذه السلبية الموجودة في بعض الاخطاء الدفاعية هيخرج. فليأتوا نحن في انتظارهم. لا إنه على حق. إذا أعطيت فرصا كالتي منحناها للسويدين إذا منحناها للمغرب فسنعاني كثيرا، وبالتالي علينا أن نكون أكثر قوة وصلابة لما نتقدم إلى الأمام. لما تخسر الكرة إلى الأمام عليك أن ترجع لتغطي كوسط ميدان. أعتقد أنه الفريق عنده المقدرة قدام اليابان هيواجه صعوبات. نعم، إنما مختلف عن هولندا في هذه المباراة. نذهب شوية بين رود خلت ومحمد أبو تريكة. عمر، واستمعت أيضا لروح التحدي اللي موجودة في البداية. يمكن رود تحدث بأنه لا نخشى أحد، ومن ثم بدأ يفصل المنتخبين بشكل مختلف. المغرب هو عربي الأصل والهوية ولكنه أوروبي المحتوى وأوروبي الأداء. أنا اللي قصدته بكلامي يا أبو زياد أنه هولندا ما في شك ما تخشى حدا، بالعكس منتخبات كمان تحسب الحساب منتخب قوي. لكن أنا اللي تكلمت مع الكابتن محمد إن هولندا لعبت مع اليابان منتخب آسيوي، لعبت اليوم مع السويد منتخب أوروبي، راح تلعب مع تونس منتخب أفريقي. تواجه منتخب أفريقي
بمواصفات أوروبية لتواجه منتخب لاتيني. أنا هذا اللي أقصده، إنه أسهل لها من البرازيل. طيب اترك رد. أظن أنك تتابع كل المباريات في كأس العالم، وهنا المباريات ليست سهلة ولا تتوقع أي شيء. 5-1 لا يتوقعها أي أحد ضد فريق قوي. علينا أن نتعافى ونستريح ونكون جاهزين للمباراة. يكافحون من أجل بلدهم ويظهرون كبرياءهم، وعلينا أن نلعب بأفضل طريقة للفوز. سيكون تحديا كبيرا. شكرا. بس لو قلت لك اختار لي 3 منتخبات مرشح لنا لهذه البطوله، تحط من ضمنهم البرازيل او لا؟ انا مرشح البرازيل من ضمن الفرق اللي ممكن تروح بعيد في البطوله. الترشيح كم عدد الترشيح اللي عملته؟ انا قلت اسبانيا، ارجنتين، فرنسا، البرازيل. كثير قوي يا كابتن 4. لا ما هو 48 منتخب. هولندا. وأين هي هولندا؟ الذكاء الاصطناعي يقول انها هولندا. انت ما تحط البرازيل من ضمن الثلاثه؟ لا ما تحط البرازيل. ليه؟ ما اقنعوني. ما انا منتخب، احس انه منتخب بطل كاس العالم، في منتخبات افضل منه بالشكل الفني الحالي اللي موجود. نعم، حتى العناصر الموجودين يعني ما هم العناصر اللي كنا مثل 2006 2002 98. كان منتخب مرعب. اليوم منتخب البرازيل ما عنده اظهره مثل ما كنا نشوف من قبل. حتى مهاجم صريح. حتى اذا كانت البرازيل هي اكثر دوله ربما اليوم في العالم تغذي الدوريات المختلفه باللاعبين، هم الاكثر وهم الاعلى جوده مثل ما يقال. صحيح انهم ابتعدوا في فتره سابقه عن البطولات بشكل كبير. منذ عام 2008 لم نشاهد ايضا البلندور يحصل عليها لاعب برازيلي مثلا بعد كاكا. هذا صحيح، ولكن البرازيل فازوا دائما بكأس العالم لما يكون لديهم هداف كبير جدا. بيبيتو، رونالدو، روماريو، كل هؤلاء الهدافين الكبار، وبالتالي مبدئيا غيروا الهداف وها هو سجل هدفين. كونيا ربما هناك شيء ما يحدث لا ندري، ولكن عادة لما يكون لديهم هداف خارق للعادة فهم يفوزون بكأس العالم. وعام 82 في إسبانيا كان أفضل فريق في تاريخ البرازيل، ولكن لم يكن لديهم هداف، لم يفوزوا. إيطاليا فازت ولكن فقط لأن البرازيل لم يكن لديهم هداف. قبل ذلك كان بيليه، كان لديهم هداف كبار، لهذا كانوا يفوزون بكأس العالم. ومن الشيء الغريب هذا الشيء غريب بالنسبه للكره البرازيليه، انه جزء من الثقافه البرازيليه هو انهم يلعبون باستعراضيه، يحتاجون للعب بشكل، اذا لعبوا بانضباطيه فالامور تتعقد عليهم.